هلا بدي اخذ لقمة وارجيكم اللذاذة. شوفولي على هالمنظر. الله يسعد لي اوقاتكم يا احلى متابعين. تعالوا نعمل مع بعض اطيب مقلاية جزمز على كيفكم بطريقة سهلة ومميزة. خليكم معي لنشوف المكونات وطريقة التحضير مع بعض. اول شي حبايب قلبي عندي بصلة وسط قطعتها ناعم بهذا الشكل، وعندي حبة فليفلة كمان قطعتها مكعبات، وعندي 3 حبات من البندورة الوسط كمان قطعتهم مكعبات، وعندي 4 بيضات وفلفل وملح. خليكم معي لنشوف طريقة التحضير مع بعض. هلا بمقلاية على النار حطيت معلقة كبيرة من السمنة، وهلا بدي نزل البصل والفليفلة مع بعض، ومنضيف عليهم الملح ورشة فلفل، ومنحركهم مع بعض كتير منيح. بنتركهم لحتى تدبل البصل كتير منيح والفليفلة ويستووا. الفليفلة والبصل بياخدوا نفس الوقت بالاستواء، مشان هيك انا نزلتهم مع بعض. وبعد ما دبلت البصلة عندي واستووا ما بدي اياها تاخد لون ابدا، هلا بنزل عليهم البندورة وبنحركهم كلياتهم مع بعض. طبعا البندورة لازم تكون مقشرة ومقطعة. وبعد ما استوت عندي البندورة هلا بنزل عليهم البيض. نحاول نظبطهم مشان يطلع شكلهم حلو. وهلا بدي اعطيهم رشة فلفل ورشة ملح خفيفة. هلا بغطيهم وبتركهم تقريبا دقيقتين او 3. طبعا انتوا اذا بتحبوا فيكم تخفقوا البيض وتحطوه، بس انا اليوم حابة اعملها بالبيض عيون. هلا استوى الجزمز وصار جاهز عنا. انتوا اذا بتحبوا البيض استواء اكتر من هيك خلوه يعني دقيقة او دقيقتين اكتر. انا بالنسبة الي هيك صار تمام. وهلا بدي اسكب الجزمز. شوفولي على هالمنظر ما شاء الله. شايفين على هاللقمة يا جماعة؟ والله شي فاخر على الآخر. بتمنى كلياتكم تجربوها وتدعولي عليها. وإذا عجبتكم وصفتنا لليوم لا تنسوني من دعواتكم الحلوة ولايكاتكم. بحبكم كتير يا أحلى متابعين.